تفضل استاذ. هلا نحن هون بالبنك عايزين انه الموظف النشيط. نعم. وطبعا بهمنا كثير قصة الشهادات، فمشان هيك انا هلا بدي اخذ فكرة هيك اطلع شوي عن الوضع. فيك تاخذ اللي بدك يا استاذ، يعني هو شهاداتي كلهم. هيك ملا شهادات، اسم الله اسم الله، لك لك شو double master كمان. اوف. ايه double master. لا عن جد بالفعل انه شهاداتك هن يلي رح يامنوا لك الوظيفة عنا، لانه انا بهمني الخبرة وبهمني انه الواحد يكون قد وقدود، مش من هدول ما تواخذني اللي بيجوا بيصيروا يتعلموا هون، ما بدي انا اياهم، بدي واحد يكون مجهز وواصل لعنا البنك. اهلا وسهلا فيك. انا لهلا موافق مبدئيا اذا بدك شيء 99% يعني. الله يخليك يا رب، تسلم. واذا بتحب من بكره تبلش ما عندي مشكل. من بكره؟ من بكره. اهلا وسهلا فيك. استاذ كميل. اهلا اهلا. جهزت القهوة. ايه موريس كيفك؟ تفضل شو بتحب؟ عفسون؟ اهلا. شو عفسون؟ بتعرفوا بعضكم؟ اهلا موريس. شو حبيب؟ اهلين موريس، اهلين. بتعرفوا الموريس؟ ايه بعرفه طبعا، بعرفه لموريس، ما بعرف غيره. موريس معنا هون بيشتغل. ايه يا هلا يا هلا موريس. شو عفسون؟ اهلين حبيبي، اهلين. انت هون بدك تصير زميلنا بالبنك عفسون؟ ايه ان شاء الله، ان شاء الله. قدمنا طلب ووافق لي عليه الاستاذ. موريس شهاداته شيء ما بيتصدق عن جد، انا انبسطت فيه كثير. معلوم استاذ كميل. تسلم. هذا العفسون هيدا. الله يخليك يا موريس. انا هون صار لي بشتغل شي 25 سنة عفسون بالبنك. ايه ايه برافو. انا بلانطون هون بالقهوة وهيك وشاي وكذا. حبيبي يا موريس. هيدا العفسون استاذ كميل. فيك تساله يعني هو شيء عنده كل شيء. شو خبرنا عنه، شو بتعرف عنه؟ شيخ الشباب هيدا عفسون استاذ كميل. الله يديمك يا موريس. هلا انت بده يبلش شغل عنا استاذ كميل عفسون؟ قلت له بكره يبلش. بكره؟ بكره؟ ايه. انبسطت لي. بدك تنبسط هون عفسون؟ ايه ليه يعني؟ هون بالبنك كلها نسوان ما نسوان. ايه طيب. لحظة، شو خص نسوان؟ واذا في نسوان بالبنك ليه عم تقول له في نسوان؟ لانه عفسون مطرح ما كان يشتغل بالشركة قبل. ايه شحطوه من هنيك استاذ كميل. ليه؟ لا ما هو لانه كان يتحشر بالنسوان. لا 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 لا، نسوانجي يعني؟ لا استاذ كميل، بلا العفسون منه نسوانجي موريس. العفسون زين نسوان ما نسوان. الله لا يعطيك عافية. لكن ما بتزبط عنا استاذ. استاذ لحظة، في سوء لا لا انا في عندي قصة، انا هيدي القصة ما بحبهم ابدا. يخرب بيتك. خلص. ليش استاذ كميل؟ لا ما بدي نسوانجيه انا عندي بالبنك. خدي حبيبي. ما هو مش بايده، بحب هيك يدسدس ما يدسدس. شو بحب؟ شو بحب دسدس؟ نسوان ما نسوان عفسون هيدا. شرب قهوتك قبل ما تبرد عفسون. مشروبي الله لا يعطيك عافية، يبليك بقتلك. bye bye، ما فينا bye، خلص ما تواخذنا. بشوفك موريس، شوفك بالحي، انا بفرجيك. okay عفسون، انا بفرجيك. الوقت المناسب يا موريس والله. هيدا عفسون استاذ كميل.